السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد أو تكملة للدرس السابق اللي هو العمليات على الأعداد الصحيحة والعشرية التوزيعية مستوى السابعة أساسي. توزيعية الضرب على الجمع والطرح. مثال: تكون عندي A تساوي K في بين قوسين A زائد B. بالمناسبة K و A و B عبارة عن أعداد عشرية. إذا غنوزع الضرب على الجمع، بمعنى غندير ك غنضربها في أ، ثم غندير ك غنعاود نضربها في بي، بمعنى ك في أ زائد ك في بي. ك في أ غتعطيني ك أ، ك في بي تعطيني ك بي. إذا خديت مثال سي عبارة عن أعداد عشرية، سي تساوي 3 في بين قوسين 4.5 زائد 0.7. إذا غنوزع الضرب غنوزعو على الجمع. إذا غندير 3 في 4.5 ومن بعد غندير 3 في 0.7 تساوي 3 في 4.5 زائد 3 في 0.7. ثم ننجز العمليات. كما قلنا في الحصة السابقة أن الضرب كيسبق ليا الجمع في سلسلة حسابية بدون أقواس. إذا 3 في 5 15، 3 في 4 12 وواحد 13. عندي رقم واحد ورا الفاصلة. جمع 3 في 7 21 نحتفظ ب2، 3 في 0 0 واثنان 2 واحد رقم ورا الفاصلة. ثم العشرات مع العشر مع الأعشار 5 زائد 1 تعطيني 6، الوحدات مع الوحدات 3 زائد 2 تعطيني 5. بطبيعة الحال الفاصلة تحت فاصلة، واحد لا شيء واحد. إذا النتيجة 15.6. بالنسبة للمثال بي، لاحظ سبقنا هذه المرة الأقواس أ ناقص بي ودرنا عملية طرح بين العددين أ و بي، عاد ضربنا في ك. إذا نفس الطريقة غنديرو توزيعية الضرب على الطرح. إذا ك في أ ثم ك في بي، إذا تعطيني ك في أ ناقص ك في بي. مباشرة منبقاش كنديرو ك في أ تساوي ك أ زائد ك في بي تساوي ك بي. ثم غنديرو توزيعية ديال مثال دي. إذا ناخد 2 في 12.5 ثم 2 في 8. 2 في 5 10 تاخد بواحد، 2 في 2 4 وواحد 5، 2 في 1 2 رقم ورا الفاصلة. الأصفار بالمناسبة ورا الفاصلة لا تقرأ، لذلك غنمحي هاد الصفر هذا. ثم ننزل الطرح ديالي ها هو 2 في 8 تعطيني 16. ثم غندير الفرق بين 25 ناقص 16 اللي هو 5 من 15 من 6. أو اللي ما كيتقنش الحساب الذهني أو الحساب الأفقي، ما عليه أنه إلا يدير الحساب العمودي اللي هي 25 ناقص 16. 5 من 6 لا يمكن السلف وأرد السلف، 15 من 6 9، 2 من 2 لا شيء، والنتيجة 9. الحساب بطريقتين مختلفتين بالنسبة لتوزيعية الضرب على الجمع. ممكن أولا ناخذ القاعدة تكون سلسلة حسابية فيها أقواس، ننجز ما بداخل الأقواس. إذا A1 تساوي 7 في بين قوسين 9.1 زائد 4.5. ممكن أن نحسب ما بداخل الأقواس، يعني نحتفظ ب7 في 9. 1 زائد 5 تعطيني 6، 9 زائد 4 تعطيني 13.6. حذف الأقواس، لا داعي للأقواس. ثم ننجز عملية الضرب. 7 في 6 42 أحتفظ ب4، 7 في 3 21 و4 25 أحتفظ ب2، 7 في 1 7 و2 9 وعندي رقم واحد مرة الفاصلة. إذا هذه هي النتيجة. ثم ننجز بطريقة التوزيعية، بمعنى سنوزع الضرب على المجموع. يعني ننجز 7 في 9 ثم 7 في 4.5. 7 في 1 تساوي 7، 7 في 9 63 رقم واحد مرة الفاصلة. الجمع
7 في 5 35 أحتفظ ب3. 7 في 4 28 و3 31 طبيعة الحال رقم واحد من الفاصلة. ثم ننجز عملية الجمع. 7 زائد 5 12 أحتفظ بواحد. 1 زائد 3 4 وواحد 5 طبيعة الحال الفاصلة تحت الفاصلة. ثم 6 زائد 3 9 95.2 ونحصل على نفس النتيجة 95.2 95.2. بالنسبة للمثال ب 3 في 5.4 ناقص 2.1. هنا درنا عملية الطرح. إذا ممكن نجز بالتوزيعية أو بالحساب داخل الأقواس. هذه المرة أنا غنخالف، غندير التوزيعية هي الأولى. 3 توزيعية الضرب على الطرح. 3 في 5.4 ثم 3 في 2.1. 3 في 4 12 أحتفظ بواحد. 3 في 5 15 وواحد 16 رقم واحد مرة الفاصلة ناقص ديالي. 3 في 1 3. 3 في 2 6 رقم واحد الفاصلة. ثم ننجز عملية الطرح. 12 من 3 أعطتني 9 و16 من 7 أعطتني 9. إذا أعطتني 9.9. نعاود نكرر بالنسبة للتلاميذ اللي ما كيتقنش الحساب أفقيا يوضعوا عموديا. ندير 16.2 بطبيعة الحال الفاصلة تحت الفاصلة، الوحدات تحت الوحدات، الأعشار تحت الأعشار، وننجز العملية ديالو بكل سهولة. إذا 12 2 من 3 لا يمكن أستلفه وأرد السلف. 12 من 3 9. 6 من 7 لا يمكن أستلفه وأرد السلف. وهنا واحد الملاحظة، مادام نعدي هنا واحد منعديش 2 3 4 5 كناخدو 16 فولا. 16 من 7 تعطيني 9. إذا 9.9. في الطريقة الثانية سننجز عملية الأقواس قبل عملية إذا أحسب ما بداخل الأقواس. إذا تساوي 5.4 ناقص نضع 3 ديالي هي 5.4 ناقص 2.1. 4 من 1 أعطتني 3. 5 من 2 أعطتني 3 فاصلة بطبيعة الحال. ثم ننجز عملية الضرب. 3 في 3 9. 3 في 3 9 رقم واحد مرة الفاصلة. وكنحصل بذلك على نفس النتيجة. إذا كانت هذه هي توزيعية الضرب على الجمع والطرح. الحساب بطريقتين مختلفتين. الآن سنصادف في بعض التمارين واحسب بطريقتين مختلفتين. عندي A تساوي 14 في 9 و B تساوي 21 في 9. والمثال 99 في 5.2 والمثال 3.4 في 999. إذا سنكتب 14 في 9. شنو هي في الجدول أو في المجموع؟ هي 10 ناقص 1. إذا هنا غندير التوزيعية ديالي. هنا فين غتنفعني التوزيعية. 14 في 10 14 في 10 تعطيني 140. و14 ناقص في 1 تعطيني 14. وندير عملية عمودية. ناقص الوحدات تحت الوحدات، عشرة تحت عشرات. 10 من 4 6. 4 من 2 126. النتيجة 126. نفس الشيء مثلا 21 هي 21 في 10 ناقص 1. إذا ضرب الأعداد في 10 كنحط العدد ونضيف إليه صفر. 210. ضرب عدد 21 في 1 ناقص 21. 210 ناقص 21. الوحدات تحت الوحدات، عشرات تحت عشرات، مئات تحت مئات. 10 من 1 9 أستلف أرد السلف. 11 من 3 باقي 8 أستلف وأرد السلف. 2 من 1 1 تعطيني النتيجة 189. علاش كنديرو هاد الطريقة بالذات؟
لأن كنحاولو نديرو ضرب في 10 ضرب في 100 ضرب في 1000. هادو هما الأعداد اللي هما ساهل. إلا ضربت في 10 أضيف على العدد أي عدد ضربتو فيه 10، مثلا 3 ضربت في 10 كنكتب العدد وأضيف صفر. هادشي قريناه في الخامس والسادس. مثلا 3.4 ضربت في 10 سأزيح الفاصلة برتبة نحو اليمين تعطيني 34. إذا نضرب في 100 وضرب في 1000 وضرب في مثلا مليون نضيف عدد الأصفار ديال العدد اللي عندنا. إذا هنا غناخدو 99 في 5.2. إذا ما هي 99؟ أو عوض ما نبقى ندير هنا الناقص غناخد المثال ديالي هنا غندير 101. إذا 101 هي 100 زائد 1 مضروبة في 5.2. سننجز الآن التوزيعية. 5.2 في 100 ثم 5.2 في 1. 5.2 في 100 أي عدد ضربته في 100 سأزيح فاصلة برتبتين 5 2 فاصلة هنا الرتبة الأولى الرتبة الثانية تعطيني 520 زائد 5.2 في 1 تعطيني 5.2. بطبيعة الحال 2 520 زائد 5.2 أضيف صفر 10 تحت الأعشار 2 فاصلة تحت فاصلة 0 زائد 5 2 لا شيء 5 لا شيء تعطيني 525.2. إلا خدينا آخر مثال ناخدو مثلا تي تساوي 12 في 8. إذا 12 هي 10 زائد 2 في 8. ننجز توزيعية 8 في 10 8 في 2. 8 في 10 تعطيني 80. 8 في 2 تعطيني 16. 80 زائد 16 تعطيني 96. إذا في هذا التمرين كنحاولوا ما أمكن نخرجوا 10 وسنضيف أمثلة أخرى. الآن سنحسب بطريقتين كذلك مختلفتين. لاحظ المثال التالي: A1 تساوي 2.3 في 5 زائد 2.3 في 8. الملاحظ هنا أن عندي عملية الضرب الجمع الضرب، لأن في سلسلة حسابية بدون أقواس كيسبق الضرب على الجمع. إذا غنخدم بهذه القاعدة 5 في 3 15 5 في 2 10 وواحد 11 بطبيعة الحال رقم واحد ورا فاصلة زائد 8 في 3 24 8 في 2 16 و2 18 رقم واحد مرة فاصلة ثم ننجز عملية الجمع. 5 زائد 4 تعطيني 9 فاصلة تحت الفاصلة. 1 زائد 8 تعطيني 9 1 زائد 1 تعطيني 2. إذا كانت هذه هي النتيجة. في المثال الثاني غنخدم بتوزيعية الضرب على الجمع. إذا شكون عندي هنا 2.3 نطلع المثال شوية الفوق 2.3 مضروبة في 5 زائد 2.3 في 8. إذا وزعت حد الضرب ديال 2.3 وزعته على 5 و 8. إذا شغنمشي ندير 2.3 في ونفتح قوسين وكنوزعو على 5 مع الجمع مع 8. إذا القاعدة اللي كتقول لي في سلسلة حسابية مكونة من الأقواس ننجز ما بداخل الأقواس. إذا تعطيني 2.3 5 زائد 8 13. إذا في 13. إذا ممكن ننجز العملية 13 نضربها في 2.3. 3 في 3 9 3 في 1 3 نقطة 2 في 3 6 2 في 1 2. عملية الجمع 9 لا شيء 9 3 6 9 2 لا شيء 2 رقم واحد وراء الفاصلة. وسنحصل على النتيجة 29.9. إذا نفس النتيجة. في حين إذا كانت هذه النتيجة تخالف هذه النتيجة خصنا نراجع العملية ديالها نقول عندي واحد الخطأ ونمشي نقلب عليه حتى نلقاه. إلا لقيتو بطبيعة الحال نحس بواحد السعادة وبواحد القوة نقول أنا عندي مع المات.
خذ المثال الثاني اللي هو بواحد طريقة واحد. نلاحظ هنايا 7.2 في 8 ناقص 7.2 في 5. إذا 7.2 عندها توزيعية على ضرب 5 ناقص 5. إذا إلا بغيت نخدم بالتوزيعية غنقول 7.2 كانت مضروبة في ونفتح 8 ناقص 5. إذا ولات لي سلسلة حسابية فيها أقواس. إذا ننجز ما بداخل أقواس. 7.2 8 ناقص 5 تعطيني 3. ننجز عملية الضرب. 3 في 2 6. 3 في 7 21. رقم 1 وراء الفاصلة. طريقة 2 ب2 ناخذ نفس الأعداد. 7.2 في 8 ناقص 7.2 في 5. إذا الضرب يسبق الطرح في سلسلة حسابية مكونة من الضرب طرح ضرب. إذا ننجز عملية الضرب قبل عملية الطرح. إذا 8 في 2 16. نحتفظ بواحد. 8 في 7 56 وواحد 57 فاصلة. ثم 5 في 2 10. 5 في 7 35 وواحد 36. رقم 1 وراء الفاصلة. الأصفار وراء الفاصلة لا تقرأ، غنخليها في هذا المثال. إذا نفس الشيء غناخد 57.6. إذا الفاصلة تحت الفاصلة، الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، الأعشار تحت الأعشار، وننجز عملية ديال الطرح. 6 من 0 6. 7 الفاصلة تحت الفاصلة. 7 من 6 1. 5 من 3 2. النتيجة هي 21.6. إذا هي نفس النتيجة اللي هذه. إذا هنا قمنا بتوزيع الضرب على الجمع وبطريقتين مختلفتين، وقمنا بالتذكير بالقواعد الأساسية. أنا نسبق الضرب على الجمع أو نسبق الضرب على الطرح. في حين لقيت قسمة كذلك نسبق قسمة على الطرح أو الجمع في سلسلة. ممكن نلقاو سلسلة حسابية فيها أقواس، ممكن ننجز ما بداخل الأقواس ونخدم. ما لقيتش أقواس غادي ندير العملية ديال الضرب قبل الطرح وننجز العملية ديالها. نتمنى نكون قد أوجزت في هذا الشرح، وناخذ إن شاء الله أمثلة أخرى. دائما في إطار توزيع الضرب على الجمع والطرح نبغي ناخذ واحد التذكير بسيط. واحد سلسلة من العمليات فيها معقوفات، فيها أقواس، عملية الطرح، عملية الضرب، عملية الجمع. هذا كتقول لي في سلسلة حسابية مكونة من الأقواس نحسب الأقواس بدءا بالأقواس الداخلية. إذا ضروري هنا نشوف معقوفة. إذا هادو هما الأقواس الداخلية. نخلي المعقوفة كما هي، نحط واحد كما هو ناقص. إذا نجوز العملية. إذا هذه 0.25 في 4. 4 في 0.25 تعطيني 1. إذا 1 غنكتبو بطبيعة الحال بدون أقواس. سد المعقوفة وندير زائد 8. 1 ناقص 1 إذا يساوي 0. 0 زائد 8. إذا النتيجة هي 8. إذا الأساس من هذا المثال هو الأقواس الداخلية. ننجز ما بداخل الأقواس الداخلية. عاد نكمل العملية ديالي. ناخذ مثال ب. 1 زائد 3 فتح قوس 6 زائد بين قوسين 3 في 8 سديت قوس سديت المعقوفة. إذا في هذا المثال هذا سننجز. خصني نبحث أولا ما هي الأقواس الداخلية. كاين هذا القوس مع هذا القوس 3 في 8 هو الأول، عاد هذا القوس مع هذا القوس عاد المعقوفتين. إذا 1 كما هو زائد فتح معقوفة 3 كما هي في 6 كما هي زائد، وننجز العمليات الأولى. 3 في 8 24. إذا حسبت القوس الأول، سديت القوس ديالي، سديت المعقوفة ديالي تساوي 1 كما هي زائد طبيعة الحال المعقوفة ديالي كما هي غننزلها 3 في. إذا 6 زائد 24 بين قوسين تعتبر كذلك أقواس داخلية. هي الأولى ننجزها تعطيني 30. إذا 30 سد المعقوفة 3 في 30 حتى هي أصبحت أقواس داخلية. قبل عملية الجمع تعطيني هنا 1 زائد 3 في 30 تعطيني
90 بطبيعة الحال مبقاش ليا ليسباس ديالي هنايا، غادي ندير تساوي 1 زائد 90 تعطيني 91 كنتيجة نهائية. إذا الأساس في هاد المثالين هو التذكير بالأقواس الداخلية، في حين أننا مشينا في توزيعية الضرب على الجمع والطرح لقينا ملي كنلقاو في هذا المثال الأقواس الداخلية قلنا إما كنحسب بطريقتين مختلفتين. في هذا المثال عندي 12 ولو ما كنوضعوش هنا عملية الضرب راه تعتبر هذه في، ولو ما كنكتبوهاش غتلقاوها بزاف في التمارين تعتبر جداء. إذا 3A زائد 8 وعندي أقواس وفي سلسلة حسابية ننجز ما بداخل الأقواس. واش ممكن نحسب 3A زائد 8؟ لا يمكن. عدد مجهول ما تنعرفوش و8 عدد معلوم، إذا ما يمكنش. غتبقى لنا حتى هي كذلك 3A زائد 8. إذا هاد الحالة اش غندير؟ بالزمن غتكون عندي طريقة واحد، إذا غادي ندير التوزيعية. إذا توزيعية الضرب على الجمع. إذا 12 في 3A، 3 في 2 تعطيني 6، 3 في 1 تعطيني 3، في A تعطيني 36A. ثم 8 أو 12 في 8، 8 في 2 تعطيني بطبيعة الحال الجمع ديالي كما هو، 8 في 2 تعطيني 16، 8 في 1 8، 1 9. إذا النتيجة هي 36A زائد 96. في هذا المثال هذا غناخذ أنا الطرح ما نديرش الجمع باش نوضح. إذا عندي 3 ناقص 5 بي حتى هي ميمكنش نحسبها، إذا ميمكنش نحسب ما بداخل الأقواس. إذا غنلجأ هنا إلى التوزيعية. إذا غندير 13 في 3 ثم 13 في ناقص 5 بي. 13 في 3، 3 في 3 9، 3 في 1 3 39، 5 في 3 تعطيني 15، 5 في 1 5 و1 6، في بي تعطيني 65 بي، وتعود هذه النتيجة 39 ناقص 65 بي. إذا هنا عطينا واحد النموذج آخر على التوزيعية وعلى الأقواس. هناك بعض التمارين في بعض الأحيان كنكتب ليها أكتب على شكل جداء. إذا هنا عندي مجموع وليت خصني نكتب على شكل جداء. إذا كنجي مثال A كنلقى 2A زائد 4. شنو هي 2A؟ هي 2 في A زائد 4 فيها 2 في 2، 2 في 2. إذا هنا ولات عندي توزيعية ضرب 2 في A زائد 2. إذا ندي هاد 2 هاهي مع هاد 2 تساوي 2، وغندير في وغنفتح قوس ونسد قوس. فاش كنتي مضروبة 2 كتمضروبة في A هاهي، حط الجمع ديالي ها هو. فاش كنتي مضروبة 2 كتمضروبة في 2 هاهي. إذا هنا حصلت على الجداء، كتابة على شكل جداء 2 في A زائد 2. في المثال ب عندي 18 ناقص 9K. 18 في الضرب إما 6 في 3 أو 9 في 2. بما عندنا 9 في K إذا نعتبرها 9 في 2 ناقص 9 في K. إذا كانت عندي أصبحت عندي هنا توزيعية 9 في فرق 2 من K. إذا نكتب 9 ونحصل على الجداء ديالي ها هو، ونفتح الأقواس ديالي ها هما. 9 فاش كنتي مضروبة في 2 نكتب 2، الطرح ديالي ننزلو. 9 فاش كنت مضروب في K نحط K. إذا هنا حصلنا على كتابة على شكل جداء. في المثال السي خدينا كذلك فرق 36 بي ناقص 4K. 36 في جدول الضرب هي 6 في 6 و9 في 4. مادام أنا عندي 4 هنا إذا غنستعمل 9 في 4. إذا هي 9 في 4 في بي ناقص 4 في K. إذا ألاحظ أن 4 عندي هنا وعندي هنا. إذا كانت توزيعية الضرب على طرح 9 من بي ناقص K. إذا سنضع 4
وندير الجداء اللي بغيت على كتابة الجداء، ونفتح الأقواس ديالي، ونساوي الأربعة فاش كتمضروبة في 9 وفي بي، إذا هي 9 بي. فاش كتمضروبة نزل عملية الطرح ديالي هنا، فاش كتمضروبة 4 كتمضروبة في ك، إذا غنحط ك، إذا سنحصل على كتابة جداء 4 في بين قوسين 9 بي ناقص ك. في المثال الدي خدينا ثلاثة الأعداد، هادي 21 ج ناقص 14 أ زائد 7 إكس. بطبيعة الحال هاد جي و أ و إكس و بي و ك هادو كلهم عبارة عن أعداد عشرية. إذا 21 بجدول الضرب هي 7 في 3 في جي. 14 بجدول الضرب هي 7 في 2 هادي في أ. ثم عندي هنا 7 في جدول الضرب هي 7 في 1. لا داعي باش نكتب 1 مادام عندي إكس، إذا غندير 7 في إكس. إذا كانت عندي توزيعية ضرب 7 في 3 ج وفي ناقص 2 أ وفي زائد إكس. إذا غنحط 7 اللي هي، وندير الجداء ديالي اللي مطلوب ليا في السؤال، أكتب على شكل جداء، ونفتح الأقواس ديالي من طبيعة الحال ونطرح. 7 كتمضروبة في 3 ج، 7 كتمضروبة في ناقص 2 أ، 7 كتمضروبة في زائد إكس. وبالتالي نكون قد أجبنا على السؤال ديال أكتب على شكل جداء. سننتقل إلى تمرين آخر. دائما في توزيعية الضرب على جمع الطرح نأخذ بعض الأمثلة ستكون هي الأخيرة في هذا الفيديو إن شاء الله. إذا عندي مثال أ 11 في 98. إذا 98 أقرب إلى 100، إذا سنكتب هي 11 في 100 بطبيعة الحال بين قوسين ناقص 2. إذا الآن ستصبح لنا توزيعية الضرب على الطرح. إذا نقوم 11 في 100 ثم 11 في ناقص 2، أي عدد في 100 نضيف له صفرا. 11 في 100 تعطيني 1100 ناقص 11 في 2 تعطيني 22. بطبيعة الحال إلا خديت 1100 ناقص 22، صفر من طرح 2 وحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، أستلف وأرد السلف. 10 من 2 8، صفر من 3 لا يمكن، أستلف وأرد السلف. 10 من 3 7، 1 من 1 صفر، 1 لا شيء 1. إذا النتيجة 1078. في المثال الثاني 13 في 102. إذا 102 هي الأقرب إلى 100. إذا سنكتب 13 في 100 زائد 2، وننجز توزيعية الضرب على الجمع. إذا 13 في 100 تعطيني 1300، ثم جمع 13 في 2 تعطيني 26. بطبيعة الحال 6 زائد 0 6، 2 زائد 0 2، 3 لا شيء 3، 1 لا شيء، والنتيجة هي 1326. في المثال الثاني هذا بعيد على 119 وهذا بعيد على 160. اش غندير؟ ناخذ 60 نحتفظ بها ونقول في شنو هي 19 هي 20 ناقص 1. إذا شنو هي 60؟ 60 هي 6 في 10، 6 في 10، و20 هي 2 في 10، 10 في 10 هي 100. 6 في 2 12 في 100 تعطيني 1200، أو 6 في 2 12 صفران 1200. 60 في ناقص 1 في التوزيعية الضرب على الطرح تعطيني ناقص 60. بطبيعة الحال 1200 ناقص 60، وحدات تحت الوحدات، عشرات تحت العشرات، صفر من صفر صفر، صفر من 6 لا يمكن أستلف وأرد السلف. 10 من 6 4، 2 من 1 1، 1 لا شيء 1. إذا النتيجة هي 1140. ناخذ مثال دي اللي هو تقول لي 33 في 8. إذا الأقرب إلى 10 هي 8. إذا 33 في 8 هي 10 ناقص 2.
إذن أصبحت لدي توزيعية على طرح 10 من 2. إذن 33 في 10 ثم 33 في 2. 33 في 10 يعني أضيف صفر 333. 3 ناقص 33 في 2 تعطيني 66. عدلت العملية بشكل عمودي، وحدات تحت الوحدات، عشرات تحت العشرات. صفر من 6 لا يمكن أستلف وأرد السلف مباشرة. 10 من 6 4. 3 من 6 لا يمكن أستلف وأرد السلف. 13 من 7 6. 3 من 1 2. إذن النتيجة 264. في نهاية الحصة نتمنى أنكم خديتوا واحد المجموعة ديال القواعد التطبيقات ديالها ومجموعة ديال الأمثلة، ونتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.